السلام عليكم ورحمة الله، أهلا بيكم ومرحبا يا حبايبنا في مطبخ رودي عزومة مراكبية. مطبخ رودي عزومة مراكبية بيحييكم وبيتمنى إن انتوا النهاردة تكونوا بخير وسعادة إن شاء الله، ويومكم كله سعادة عليكم وعلى أولادكم. أتمنى إن فيديوهاتي تكون عجبتكم ونالت رضاكم، وأتمنى كمان إن انتوا تدعموني لو سمحتوا، علشان أنا بقالي مدة ويعني محتاجة تدعيمكم ليا واشتراكاتكم طبعا وتعليقاتكم الحلوة اللي أنا بفرح بيها. هنسمي بالله، بسم الله الرحمن الرحيم، وهنقول لكم النهارده هنعمل ايه. النهارده كده معانا طبعا في الغلو اللي احنا فيه اليومين دول. معانا هنا زي ما حضراتكم شايفين اجنحه. قلنا نجيب اجنحه كده النهارده نعملها بطريقه حلوه قوي وهنطلعها في منتهى الجمال، وهنعمل جنبها ان شاء الله طبق مكرونه. الاساسي بتاعنا النهارده يا بناتنا اللي هي الاجنحه، ازاي نطلعها حلوه قوي، ولان طبعا بناتنا كلهم بيعرفوا يعملوا المكرونه. مكرونه سهله وبسيطه وما فيهاش اي افتكاسه، وكلنا بنعرف نعملها. فالنهارده هنركز على الاجنحه ازاي نطلعها حلوه قوي وجميله كده، والكيلو ده يعمل لنا كميه تملى الطبق ان شاء الله. معانا هنا المقادير بتاعتنا كيلو اجنحه منضفينه تنظيفه حلوه، وغسلينه غسله حلوه قوي بالملح والليمون، ومخلينه زي الفل. معانا كمان للسلق، معانا هنا بصلايه متقطعه زي ما حضراتكم شايفين، ومعايا جزريه برده مقطعاها كده حلقات، واللي حابب يحط طماطمايه اوكي يعني براحتكم. معايا هنا ورقتين من اللورة وفصين 3 حبة هنا. دول بالنسبة للسلق بتاع الأجنحة بتاعتنا. وطبعا احنا هنسلقها مش سلق يعني جامد، يعني هنسلقها نص سلقة، نعتبر هنسلقها نص سلقة، لأن احنا هنعملها بعد كده بالتتبيلة اللي احنا هنقول لكم عليها دلوقتي. معانا هنا طبعا صراحة ده كان بقسماط عندي وانا دقيته زي ما حضراتكم شايفين. معانا كمية من البقسماط، ومعانا كمان بضايه زي ما حضراتكم شايفين هنعوزها وهنحتاجها. زي ما حضراتكم شايفين كده هنبهر البقسماط بتاعنا زي ما انا قلت. معانا هنا كله معلقه صغيره كمون، كزبره، توم باودر، فلفل اسمر، ملح، وكركم طبعا عشان نديله شكل. هنحط كل البهارات دي زي ما حضراتكم شايفين عشان نبهر البقسماط بتاعنا. احنا كان عندنا كميه من البقسماط صراحه، قلنا ان احنا نستغلها يعني، فدقيته ونعمته كده خليته في منتهى الجمال. بصوا الكركم كمان عمل شغل واداله شكل حلو كده. هنقلب بقى تقليبه حلوه كده، وكده نبقى محضرينه. زي ما حضراتكم شايفين معانا هنا ميه على البوتاجاز بتغلي. في الاول هنحط معلقه من الملح في قلب الميه. معانا كمان الورق اللورا والحبهان. معانا كمان البصل وزي ما قلت لكم اللي حابب يحط طماطميه يحط. انا مش حابه عشان بحس ان بتحمر يعني الشوربه بتاعتي بتحمر كده. هنبتدي بقى نسمي بالله، بسم الله الرحمن الرحيم، وهنسقط الاجنحه بتاعتنا زي ما قلت لكم احنا عايزينها نص سوا. نبتدي كده نحطها واحده واحده. هنخلص بقى السلق بتاع الاجنحه بتاعتنا دي، وهنرجع لكم تاني ان شاء الله بعد ما تتسلق نشوف هنعمل ايه، وهنعمل طبق المكرونه الجميل بتاعنا يبقى سخن وحلو كده، ونشوف هنعمل ايه في الفراخ بعد كده. زي ما انتم شايفين يا بناتنا الفراخ بتاعتنا خلاص خدت السلقه بتاعتها اللي هي نص سلقه. هنبتدي ناخد البدايه بتاعتنا دي، حطينا رشه فلفل اسمر. هنبتدي نعملها كده نقلب زي ما حضراتكم شايفين كده. هنمسك القطعه كل القطع بتاعتنا طبعا هنحطها في البيض الاول زي ما حضراتكم شايفين. حطيناها في البقسماط بتاعنا. هنتك كده عليها عشان نشبعها بالبقسماط. احنا كده بنحضر للقليه. هنفضها من الزيادات. هنعمل كمان واحده برضو هنحطها في البيض كده وبعدين في البقسماط. طبعا الكميه بتاعتنا كلها هنعملها كده. زي ما انتم شايفين يا بناتنا حضرنا خلاص الفراخ بتاعتنا اللي هي الاجنحه. حضرناها على التحمير على طول بالبيض والبقسماط اللي انا قلت لكم عليه. طريقه سهله وبسيطه. يا دوبك هنبهر البقسماط بتاعنا. يلا بقى نخش على التحمير كده.
زي ما انتم شايفين يا بناتنا جبنا كميه من الزيت شويه. جبنا كميه كده من الزيت، هنبتدي نحمر. اوبا، بالراحه كده نبتدي نحمر الاجنحه بتاعتنا بالراحه، ما نقلبش كتير عشان مش عايزه الطبقه اللي بره تتشال. فبالراحه كده واحده واحده هنحضرها بقى بالراحه كده ونرجع لكم تاني. زي ما انتم شايفين يا بناتنا كده خلصنا الاجنحه بتاعتنا وخلصنا المكرونه. بنرصها كده بطريقه كويسه تفتح النفس كده، علشان طبعا كل اللي ياكل كده تبقى نفسه مفتوحه. بنرصها بطريقه حلوه كده زي ما انتم شايفين. نرص كده بطريقه كويسه. معانا هنا قرن فلفل مقطعينه اخضر. بنرش رشه كده على المكرونه. زي ما انتم شايفين الجمال والحلاوه، كل ده من كيلو من الاجنحه. يعني حاولنا نعمل اقتصادي النهارده. بصوا الجمال، احكموا انتوا بقى وشوفوا الجمال وشوفوا الحلاوه بتاعه الاجنحه بتاعتنا وبتاعه المكرونه بتاعتنا. ودي النهارده كان غدانا وكانت اكلتنا اللي هي المكرونه والاجنحه مش بالفيجيتار، بالبقسماط. النهارده غيرنا، قلنا نعمل الاجنحه بالبقسماط كده. بصوا الجمال، بصوا بمنتهى الجمال، حاجه بسيطه وفي الغلو اللي احنا فيه ده، وحاولنا نطلع منها حاجه حلوه وطبق جميل وشهي. ودي كانت اكلتنا النهارده. شكرا ليكم، مع تحياتي، مع تحيات مطبخ رودي عزومه مراكبيه. ما تنسونيش بقى في اللايكات والاشتراكات. اسيبكم على خير واشوفكم على خير ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله.